السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. انا احبكم هواية. طبعا شباب، خلي اقول لكم موضوع، وهذا الموضوع قاعد اتعرض الى ضغوطات من متابعيني وسكوادات عندي، مو squad واحد. فهم اني اقول خطية، هم حقهم وهذا، بس هم لازم يعذروني. وانتم بتردون مني يعني اصور او انشر لفد مقاطع بسيطه، ما اقول لكم انا مليون روسز ومتانيني والعراق راح يوقف على واثق وهاي السوالف. لا بالعكس شباب، انا نوعي متواضع، ما عندي هاي السوالف، تفهمون الشباب؟ فقلت عند هذا صديقي علاوي دجاجه، هذا قديم 4 سنوات من كانت PUBG Lite ولحد هسه PUBG Lite يلعب وياي. علاوي دجاجه القديم يعرفه، علاوي دجاجه، ومنزل له مقاطع هواي. فيا شباب، احنا عندنا اقتراح وياكم، فانا راح اكمل حديثي وتسمعون حديث علاوي ايش عنده اقتراحات وياكم، وان شاء الله تعجبكم الحكي مالتنا ان شاء الله. حبيبي علاوي، علاوي، شنو اقتراحك ويا المتابعين؟ شو تقول؟ تفضل، الك المايك. والله اخوي، اريدك تسوي squad واحد، وهذا ال squad بيه ناس اربعة ثابتين وما يطلعون ذولا. اما المتابعين تلعب وياهم game جيمين وها هي يروحون. يعني شنو هو اللعب طول العمر؟ خوش حكي. سمعتوا متابعين الطيبين؟ سمعتوا اخواني؟ فهو علاوه الصراحة حكي صحيح، يعني يقول لك واثق انت اذا تسوي سكوادات هواي وهوسه راح تصير طلايب وعريك، وانا صارت وياي طلايب وعرك شباب، انتم ما تدرون، انتم بس تشوفون انشر لكم اللقطات وما تعرفون شو يصير وياي. طلايب وعريك، هذا اللي يتعارك ويا ذاك، وذاك يقول له واثق طلعه، وهذا لا تبقي وياك، وهذا ما اريده، وهذا حكى عليك وطلع هذا لا تبقي هنا يلعب وياك، ومشاكل مشاكل، ويتصلون علي وهاي السوالف. حقكم انتم ما تدرون، ولو ايش ما ادريكم، الغايب عذره وياه. فاحنا راح نسوي منه وهيجي squad ثابت مثل علاوي، وبعد اثنين راح اختارهم واخليهم ثابتين وياي، ونخصص لنا ساعة معينة، يعني مثلا بالليل، نهار، عصر، صبح، نخليها خاصة خاصة خاصة. هاي الساعة وحدة نلعب باليوم، لين نخاف يصير عندهم أشغال، يصير عندهم كذا قضايا، بحثنا آخر. وصلت الفكرة إن شاء الله شباب؟ هنا أنا يا شباب أشكركم يا متابعين الطيبين، وهنا خلصت المقطع الفيديو، وأترككم إن شاء الله ويا لقطات حلوة أسوي اللقاء يا شباب. لا تنسون من اللايكات، تعليقاتكم الحلوة يا طيبين، أنا أحبكم هواية. قاع صاحبه رقم واحد الفزعة شباب، هو دائما يبوس. ياكلون، ما حد ياكل رقم واحد، بس انا واثق. كون بعلاوي عشان واثق. ولا بيك رقم واحد بعلاوي. هسه خليك تقول كون برقم واحد ولا بعلاوي. تعال، عندي شغله لك واثق. جيبها والله، خليني اشوف شنو هالشغله. هاك هاك هاك، واقف واقف واقف. بي يا هلو حبيبي، تعال سندلوش، هذا اسمه سندلوش. هاك، يلا هسه تقول برقم واحد ولا بيك علاوي. يابا، برقم واحد ولا بيك علاوي، بارك الله بيك. قصدي بيك علاوي. ترى انا رقم واحد. لا اخوي، لا اخوي. يذكرني بهذا. اني اذا ما شاق وياكم. يذكرني بالحكم مليوني بيها حر هذا السلم الواجب. يعني انا اللي ما القى سلاح ولا اللي يلقى سلاح. دائما نحط اللعبة تحطنا قدام واحد عنده سلاح، ما اعرف ليش. لو كان الصندوق لك لو كان. وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.